الواد ده كان دايما بيحب يعمل مقالب في جاره العجوز. تاني يوم كان ماسك المكنسة الكهربائية وبدأ يلعب بيها في شعره، وساعتها حس بالخوف لما بدأت تسحب الشعر وخلص نفسه منها بصعوبة. بعدها داس على زرار الطرد، وفي اللحظة دي المكنسة اتحولت لمدفع وضربت كتلة من العجين مليان شطة. والمشكلة إن العجين طار في الهواء ونزل على طول في اتجاه الجار العجوز اللي كان بيشوي فراخ على الجريل، والعجين وقع على الأكل من غير ما ياخد باله. العجوز كمل عادي، بس أول ما جهز الأكل وبدأ يدوق طلع نار من ودانه، وهو رايح يشتكي لأهل الولد رن الجرس وما خدش باله خالص من الدبوس، وأخت الواد رشت عليه مية من فوق، والأخ الكبير عمل منه تتبيلة بالدقيق. وهو راجع البيت شاف المكنسة، راح علشان يبوظها فداس على زرار الشفط بالغلط والكورة اتشفطت. بعدين المكنسة اتجهت ناحية مكان حساس عند العجوز والكورة جت تحت الحزام. ما تنساش تصلي على النبي وتعمل لايك واشتراك.